هلا والله حبايب، شلونكم؟ عساكم طيبين. طبعا اليوم قدم على clan لاعب من عالم ثاني يا اخي، كله كتلاته من ورا ال cover، ما كتلني كتلة صاحيه. ما اريد احرق عليكم، شوفوا لعبه. يعني انا صراحة غير اتهمت انه هو مفعل، يعني ما شاء الله اقوى لاعب يقدم على clan واداءه خرافي. شوف الفيديو وتحكم بعد. اقول لك انا طالع. Target down! اي بعد ما Dead! هكر هكر انا هكر. Expired!